السلام عليكم. معكم محمد إبراهيم ودي لا فيديو نيميرو 21 من سلسلة الأدونيس جي اس. Alors في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا على لو فلترين باي تاغ. عندنا لا ليست ديال لي تاغ هنا نيو فيتشرز باكس هيلب ديفلوبر. Alors une fois je clique sur help developer خاصو يتافيشاو ليا غير لا ليست ديال لي بوست اللي عندهم علاقه بهذا لو تاغ، لان لاحظوا معايا كل بوست عنده لو تاغ ديالو bug help developer new feature bug etc. دونك مثلا الا كليكيت على bug خاص يطلع ليا هذا وهذا وهذا وهذا، الا كليكيت على لوطر etc. دونك لو فلترين خاص يكون فيا هاد لا ليست اللي هي ريبريزونت لا ليست دي تاغز. دونك على بركه الله اول حاجه غادي ندير وهو غادي نصاوب اون ميثود في لو كونترولور هوم كنترولر غادي تكون تقريبا بحال لا ميثود اندكس. دونك غادي ناخذ الكونتوني ديال الاندكس وغادي نكريي اون ميثود غادي نسميها مثلا posts by tag ونانجكتي هنايا الكونتنت الكونتوني ديال لو كونتوني اللي كان ديجا في لا ميثود اندكس ونحاولوا اورغانيزي لو كود ديالنا. الوغ اول حاجه انا غادي نافيشي لا ليست ديال لي بوست فيا لو تاغ ولو بوست راه فيه لو اي دي ديال لو تاغ. دونك تيمكن ليا نامبورتي لو موديل ديال لو تاغ، ندوز لو تاغ لو سلوك ديالو في اليو ار ال، ناخذ لو سلوك ونريكوبيري لو تاغ، ومن بعد داك لوبجي تاغ راه فيه الاي دي ونقدر ندير لا كونديسيون بالاي دي تاغ اولا تاغ اي دي. alors نوريكم دو بوسيبيليتي. La première possibilité ديال les amateurs ونوريكم الثانيه ديال les professionnels. دونك نوريكم الاولى اللي هي سهله ديال les amateurs. alors اول حاجه غادي نامبورتيو لو تاغ يعني لو موديل ديالنا مساويش لان غادي نيتيليزيه. غادي نحاولوا نديكلونشيو هاد لا ميثود. باش نديكلونشيو هاد لا ميثود غير خصنا لها اون روت. alors باش نكريو اون روت ناخذ مثلا هاد لا روت ونديبليكيها هنايا. محتاجش انني نمشي بالبوست، محتاج انني نمشي بالجيت. لو نون ديال لا روت نسميه تاغ سلاك ونحيدو هاد الريبلاي. لو كونترولور هو هوم كنترولر. لا ميثود نسميوها post by tag. الاز نيم د لا روت غادي نسميو post by tag باش يكون سينيفيكاتيف ومحتاجين باش نكونوا اوثنتيفي. نايس. نرجعوا دابا الهوم كنترولر. هذاك السلوك غير خصنا نريكوبيريوه. دونك هنا محتاجين نيتيليزيو الفيو والبارامز. اذا غادي نكري دابا ان اوبجي تاغ يوتيليزيو لو موديل. ديما باش نبغي نيكزيكوتي دي كويريز غير خصني ندير هنايا كويري اي ابخي اكزيكوتي الكويري ديالي اولا لا كونديسيون where slag equal داكشي اللي داير في slag. دونك باش نريكوبير غنستعملو params دوت slag. علاش كتبت slag؟ لانه في لو سيستيم دو روتاج كرييت ان سيغمون ديناميك سميناه slag. نرجعو للهوم كنترولر. من بعد ما ريكوبيرينا لو تاغ بون هنا راه غير خصنا الاويت. هنا خدامين بالبروميس بويسكو تنيتيليزي اويت غير خصني هنايا نديكلاري السينك. من بعد ما ريكوبيرينا لو تاغ راه فيه الاي دي ديال لو تاغ. دونك غادي ندير هنايا لا كونديسيون سيفونت وير نعرفو في لا ليست ديال لي بوست ولا شاك بوست عنده ان فورين كي اللي لو نون ديالو هو تاغ اندرسكور اي دي يكون تيساوي equal le contenu اللي كاين عندي في params او في tag pardon tag dot id اللي هو l'objet اللي ريكوبيريت. بون لا ريكوبيراسيون ما صحيحاش اللي غير خصني ندير هنايا first or fill اللي هي سي اون ميثود تو سامبلومون هادشي اللي خاصو يدار. ولاني او نيفو ديال السايد بار فين تنافيشي السايد بار غير خصني نخدم على href يعني لا روت ديالنا كنا سميناها je pense posts by tag وتنحتاجو ندوزو ليها السلاك. دونك نديرو هنا السلاك ها هو تو باونت اي لا فالور غادي نجيبوها من لوبجي تاغ دوت سلاك لان تنبوكليو على لي تاغز. دونك شاك ايتيراسيون عندي ان اوبجي تاغ و لو تاغ راه عندنا فيه السلاك. اورغانيزيو شويه هاد الانكر
le contenu ديالها نجيبوه هنايا et la fermeture تاهي نجيبوها une autre ligne. نمشيو دابا نشوفو لو ريزولتا ديال هادشي هذا اللي درنا refresh. فوالا دونك لي تاغ ديالي هما هادو. جو كليك سور bugs هما تطلعو ليها لي bug help developer and the new future. إلا بغيت نافيشي لا ليست تو سامبلومون كليكي هنايا، اولا تقدروا تزيدو هنايا واحد اللي غادي تكون all وفي هاد لوكا تتيكزيكوتي لا ميم روت ديالهم. دونك هاد الطريقه ديال لي زاماتور. غادي نوريكم ديال لي بروفيسيونيل ما محتاجينش نهائيا اننا نيكزيكوتيو هاد تاغ، نحيدوها كاريمون الاولى. ثاني حاجه لو موديل ديال التاغ ما عندنا ما نديرو به، ونرجعو نديرو لي موديفيكاسيون نيسيسير. الوغ هنا ملي غادي نريكوبيريو لي بوست ما محتاجينش نديرو لا كونديسيون ديالنا بهذا الشكل هذا، ولكن غادي نقول ليه وير. حنا راه كاين عندنا لا ريلاسيون ما بين تاغ و بوست، و لو نون ديال لا ريلاسيون سميناه تاغ. غنقول ليه وير تاغ has و utiliser sub query. دونك ندير هنايا query هي arrow function لقينا في جافا سكريبت، وغادي نستعمل دابا هاد query اللي هو paramètre ديال لا ميثود انونيم query دوت ونابليكي لا كونديسيون على لا ريلاسيون، لان هاد لوبجي مثلا بوست راه عنده كوريسبون لواحد لو تاغ. هذاك لو تاغ تنكلي ندخليه دابا وندير اون كونديسيون على لا ريلاسيون، بالتالي غيدير لي اون كونديسيون على لا تابل تاغ. دونك غندير هنايا query where slug، لانه في لا تابل تاغ عندنا slug يكون تساوي equal خصو يكون sous forme d'une chaîne de caractères params dot slug. وهكذا على بلاصه ما نمشي ونكزيكوتي اون روكيت باش نريكوبيريو لوبجي تاغ وعاد ناخذ الاي دي ديالو وعاد نديرو لا كونديسيون. لا نكلي نيتيليزي لو ريلاسيون اللي كنا خدمنا بها. الوغ اونغيستري ونمشيو نشوفو ريزولت ديال هادشي هذا. جو كليك سور نيو فيوتشر، ها هو لو ميم ريزولتا، سا مارش امبيكابل. دابا ملي تنكليكي مثلا على بوغ او لا هيلب ديفلوبر او لا نيو فيوتشر خاصها تسيليكسيونا باش نعرفو بان راه افيكتيفمون راه كليكيت على هاد لو تاغ، خاصها تبان سينيفيكاتيف. الوغ حنا خدامين بالبوتستراب او بوتسواتش. او نيفو ديال هاد الانكر اللي تيكون وسط ليست جروب يمكن لي نابليكي عليه اون كلاس مثال اكتيف. ملي غنابليكي هاد اكتيف نورمالمون غيكونوا كلهم تيتابليكا لهم، لان حطيتها في جي انا بغيت وقتاش تحط لقيتها ملي نكليكي على هذيك الانكر اوتوماتيكمون تسيليكسيون، يعني ماشي كاملين. دونك في هذا الكا خصني ندير اون كونديسيون. راه شنو هي لا كونديسيون؟ دونك ندير الانتربوليشن ونستعملو الريكويست دوت ماتش اونتر بارونتيز ونديرو ان طابلو على هذا الشكل. شنو هي الريكويست ديالنا في هذا الوكا حنايا؟ شوفوا معايا هي سلاش تاغ سلاش سلاك. دونك غادي نرجع ونقول ليه سلاش تاغ ونديرو سلاش عاوتاني كونكاتيناسيون مع تاغ دوت سلاك ديال شاك لين. راه شنو تنقول ليه هنايا؟ تنقول ليه الله يخليك شوف هذا الشيء اللي مكتوب دابا في اليو ار ال واش il correspond لهاد لا لين، لان حنا تنبوكليو شاك فوا تيكون عندي ان تاغ. هاد لو تاغ عنده لو سلوغ، تنشوف لو سلوغ ديالو واش هو اليو ار ال او لا بارتي سيغمون ديالنا تاغ سلاش اليو سلاغ واش il correspond ولا لا. سي il correspond alors فهاد لو كا غادي ندير اون كونديسيون تيرنيير ونابليكي لا كلاس اللي شفنا قبيله اللي هي الاكتيف. سينون الا ما كوريسبون با تو سامبلومون في هذيك لا لين ولا في هذيك الانكر غادي يديرها فيد. الوغ شوفوا دابا الفرق ملي غادي نريفريشي لا باج نرجع لهم ما كاين حتى شي حاجه. ملي غنكليكي على هيلب ديفلوبر ايفيكتيفمون هي اللي تتسيليكسيونا بوغ نيو فيوتشر. الناس اللي ديجا تيميتريزو لارافيل غادي يكون تري فاسيل و سي تري سامبل، ما غتحسش نهائيا انك خدام بنود جي اس ولا جافا سكريبت. حنا تنيتيليزيو la structure, l'architecture ديال لارافيل avec la puissance de JavaScript. السلام عليكم.